مساء الخير، تحياتي لكم مشاهدينا من وين ما كنتوا عم بتتابعونا، واهلا وسهلا بالجميع بيوميه جديدة. يومية جديدة يعني الارقام جديدة، التركيبات اكيد جديدة، والحظ ان شاء الله بيكون جديد في حال امبارح ما ناقشت معكم، واذا كنتوا من الرابحين امبارح ان شاء الله اليوم بيتجدد الربح يا رب. قبل ما نبلش بنرحب انا وياكم بعضو لجنة الرقابة ومندوب وزارة المالية استاذ محمد الحج شحادة. مساء الخير محمد. مساء النور، كيف صحتك؟ ماشي الحال. مثل العادة صرتوا تعرفوا جوائزنا بتبلش من 35,000 ليرة وبتوصل لل 120 مليون ليرة، وكل يوم بتقدروا تربحوا هودي المبالغ شرط بس تكونوا اخذين شبكة واحدة او اكثر. وهلا بنبلش انا وياكم مع السحب الاول يومية 3. الليلة رقم السحب 947. بالتوفيق لكل يلي مشتركين معنا بهيدا السحب. والبداية مع الطابة رقم 7. 8 الطابة الثانية، 7 8 ورا بعضهم، والطابة الثالثة 1، وبيكون صار عندنا الرقم 781 لكل يلي متكسين بالدور، يعني تكسوا هيدي ال série. إذا اخترتون هيك المبلغ المدفوع بتضربوه ب 400 لتعرفوا قد ايه بتربحوا، وإذا تكستوا الأرقام مش بهيدا الترتيب فيهم يكونوا 8 7 1 7 1 8 1 7 8، المبلغ المدفوع اضربوه ب 70 مرة. من يومية 3 بنشوف أنا وياكم سحب يومية 4 مع جوائز أعلى أكيد وطابة زيادة. 7 8 1 نزلوا بالمكنة، طبعا عم ينخلطوا عن جديد، والطابة الأولى تحمل الرقم 8. 1 الطابة الثانية، 9 الطابة الثالثة، والطابة الرابعة رقم 2. 8 1 9 2، هودي هن أرقام اليومية 4. إذا اخترتوهم بالدور لتعرفوا قد إيه بتربحوا بتضربوا القيمة يلي حبيتوا تدفعوها من 500 ل 3000 ب 4000 مرة، وإذا اخترتوهم حيا الله القيمة يلي حبيتوا تدفعوها بتضربوها ب 150 مرة، وهيك بتعرفوا قد إيه بتربحوا. من يومية 4 بننتقل أنا وياكم لسحب يومية 5. طبعا باليومية 5 الجوائز حرزانة أكثر وأكثر، وبهيدا السحب توصل لل 120 مليون ليرة أعلى جايزة. طبعا إذا كنتوا منقيين أرقامكم بالدور ودافعين 3000 ليرة لحتى تربحوا ال 120 مليون. إذا 6 و9 أول طابتين، الطابة الثالثة 4، 9 عن جديد الطابة الرابعة، و6 الطابة الخامسة. حلوين، 6 9 4 9 6. إذا تكسون مشاهدينا بالدور اضربوا المبلغ يلي دفعتوه ب 40,000 لتعرفوا قد ايه بترد لكم اليومية 5 مصاري، وإذا تكسون حيا الله المبلغ يلي دفعتوه اضربوه ب 350 مرة. مثل العادة بآخر كل سحب من بعد ما نشوف النتائج بنرجع بنتأكد منهم كلهم سوا بتابلو. شيكوا منيح على أوراقكم بركي ما لحقتونا من أول سحب. تفضل أستاذ محمد. سحبات يومية ليوم الأربعاء 20 تشرين الثاني 2019، سحب رقم 947. الأرقام الرابحة يومية 3 7 8 1، يومية 4 8 1 9 2، ويومية 5 6 9 4 9 و6. شكرا لك محمد. مشاهدينا ألف مبروك لكل يلي ربحوا معنا الليلة. طبعا بكرة في سحب مع نفس الجوائز من 35,000 لل 120 مليون. كتروا شبكاتكم لحتى تكونوا من الرابحين، ومن هلا لأرجع أشوفكم، إلى اللقاء.